au Canada, Destination Canada est un salon de l'emploi destiné à mettre en contact les francophones qui souhaitent venir au Canada et les employeurs canadiens qui cherchent à recruter du personnel qualifié. C'est une excellente occasion et opportunité pour des employeurs comme moi qui recherchent des candidats qui soient spécialisés ou non de différents secteurs. Et puis, pour nous, c'est important. On vit dans notre région un plein emploi et c'est une excellente occasion pour avoir des candidats francophones de venir chez nous et travailler dans notre pays. Destination Canada se déroule chaque année en novembre à Paris, à Bruxelles et à Tunis. Les employeurs canadiens peuvent y participer sans frais et ne sont pas tenus d'être francophones. Ce salon de l'emploi offre aux employeurs une occasion unique de recruter des employés dans un bassin de candidats francophones ou bilingues qualifiés, qui ont des compétences variées dans une grande diversité de domaines. Les candidats sont sélectionnés en fonction des qualifications. Effectivement. Donc si on peut en encourager d'autres à venir à se joindre à nous l'an prochain, ils sont les bienvenus. Destination Canada est organisée par les ambassades du Canada en France et en Tunisie, avec le soutien de Citoyenneté et Immigration Canada. Le personnel des bureaux des visas à Paris et à Tunis offre de l'aide aux employeurs et aux participants et peut les guider dans le processus de demande de visa et de permis de travail. À participer à Destination Canada. De plus, les services d'emploi public en France, en Belgique et en Tunisie, spécialisés en recrutement international, peuvent aider à trouver les bons candidats en fonction des besoins des employeurs. Ces services sont offerts gratuitement aux employeurs canadiens toute l'année. Les représentants des provinces, des territoires et des communautés francophones de tout le Canada participent également à ce salon. اهلا وسهلا مرحبا بكم من اي بلد. شكرا لكم، شكرا للناس اللي كيدعموا وكيشاركوا القناه، شكرا لكم دون استثناء. كنرحب بكم، الله يخليكم. ما تنساوش دعموا القناه الجديده تابع الباب كندا، الا وهي كندا والعالم، قناه اخباريه تحليليه فيها مواضيع مهمه كتخص المهاجرين هنا بجميع الاطياف ديالهم، وحتى الناس المقبلين مترشحون على الهجره، فيها مواضيع كتهمكم. شكرا لكم. اليوم كيف شفتوا في العنوان خصكم تسجلوا قبل 15 فبراير اخر اجل مهم جدا. ركزت كثيرا على هذا الموضوع حيت كنعرف شنو القيمه ديالو. كيف شفتوا في الفيديو راه سي كوم سا، هذيك هي الطريقه باش كيستقطبوا عمال اجانب. شفتوا ربما نتوما ما كتعرفوش واحد السيد الاول تيم هورتن، ما غاديش ندير له اشهار، ولكن تيم هورتن كنت تكلمت عليها وانا عارف كانوا واحد المكاتب طالبين يد عامله كثيره. قلت لكم راه واحد السلسله شهيره. هاد تيم هورتن شناهي؟ ديال المقهى ديال القهوه، بحال قلتو ماكدونالد. هي مختصه في القهوه والحلويات، يعني غابيد، سيرفيس غابيد سيتو، بحال ماكدونالد. سلسله شهيره في كندا كلها، راه كاينه تما كتستقطب هذاك في واحد ديستيناسيون، كتستقطب عمال. هذوك الناس اللي كيشتغلوا في هذا الميدان ديال هاد سلسله المقاهي، شنو العمل ديالهم؟ كيسيرفي قهوه حلوه سيتو رابيد بحال ماكدونالد. يسي سي رابيد، كاين درايف سيرفيس او فالون، سي سا غادي نقولها بالفرنسيه. هاد سريعا، ما كيطلبوش كفاءات جامعيه، ما كيطلبوش كفاءات عليا. راه كنقول لكم حساب المهن، كنعطيكم بالدليل. سيروا بحثوا في الناس عايشه في كندا راه كيعرفوا هادشي، والناس اللي خارجه كندا كتب في جوجل تيم هورتنز اون انجلي، ولكن كتبها حتى بالفرنسي تيم هورتن افيك اس على فاه. وشوف اش كيعملوا، يبيعون القهوه بالعربيه لا غير. ما خصكش ديبلوم في دراسات عليا في الجيولوجيا باش تبيع القهوه هنا في كندا، نو. هذا كمثال، وكاين امثله كثيره. حتى ماكدونالد كيستقطب وغادي يكون حاضر في هاد انا نعطيكم هاد المعلومه هادي، غادي يكون حاضر في ديستيناسيون كندا اللي غادي تعمل في فبراير. سمعوها مزيان الناس اللي في الروستوراسيون وفي هاد الميدان هادي. كاينين ميادين كثيره. شفتوا صدور، كنتكلم على المهن المطلوبه، لا سونتي، لانفورماتيك، كاينين. سا ديبون، كيف كنقول دائما حساب المهن. كاين اللي يطلبوك اختبار اللغه، كاين اللي ما يطلبش اختبار اللغه، حسب الدرجه ديال المهنه اللي انت باغي تخدم في لابوراتوار، سي نورمال خصك تتكلم اللغه بطلاقه. باغي تخدم استاذ، كنقولها دائما خصك تكون متمكن من اللغه.
تخدم في تيم هورتن ولا تخدم في ماكدونالد ولا تخدم في ريستورون ولا تخدم في كويزين، غالبا ما كيطلبوش اختبار اللغه. ما تسمعوش كلام تعجيزي للناس. ما عرفش راه كاين الناس كيتكلموا في هذه المواضيع وما عايشينش في كندا، ولا عايش في كندا في شي منطقه نائيه لا يفقه شيء ويتكلم في هذا الشيء بحال السيد راه استاذ في العلاقات الدوليه. الله يخليكم سيروا بالمنطق. راه الناس كتدخل هنا، لا عندكم شي واحد من العائله والاصدقاء سالوا كيفاش دخل، راه ما عندوش دكتوراه في الكيمياء، راه جاب عقد عمل للاعمال البسيطه. النقص انا نقولها لكم مباشره عاوتاني، النقص ديال المهن اللي كاينين في كيبيك في كندا في الاعمال البسيطه صافي، ماشي الكفاءات العليا، الاعمال البسيطه. الا شي مهن كالاطباء وكالمهندسون في الاعلاميات، ماشي المهندسين الاخرين، في الاعلاميات وداك الشيء وي واخا فيهم مشاكل، لان الطبيب خصو يدير دراسه ديال سنتين 3 سنين فيها مشاكل. باغين المهن البسيطه. ماكدونالد السلسله الشهيره ريستوراسيون لوتيل بريبوزي وبينيفيسيير، هادو راه مهن كتبدا بصالير مينيموم، فوق المينيموم، يعني مينيموم اصغر صالير في كندا. الله يخليكم ما غاديش بالنسبه لكم نتوما كمشوار حياه ما فيها باس. تبدا انسان كيبدا من تحت الدرجه، من الدرجه الصغرى الى الكبرى، راه هكا كتبدا المشوار الحياه. يعني ماشي مشكل، ماشي عيب، خصك تدخل بعدا وهذيك الساعه احسن من المستوى ديالك. باش نقول لكم شنو المارشي لسوق العمل، اش كيفيزي، اش باغي يستقطب. الاعمال البسيطه مركز 80% هما هادو كتكلم عليهم. ما يمكنش انت تجي تشتغل في ماكدونالد ولا في تيم هورتن ويطلبوا لك اختبار اللغه في 7 ولا 6 ولا اختبار اللغه. لونتروفي المحادثه صافي. هذا موضوع علاش درت لكم هذه المقدمه. دائما كنشرح لكم ما تمشوش على كلام الفارغ بعض المرات. راه كاين اللي كيعمل فيها استاذ متضلع في العلاقات الدوليه، استاذ جامعي ولا في الاقتصاد ولا يفقه شيء. الله يخليكم. راه المارشي هنا طابيو في جوجل اش محتاجين الناس هنا، قدموا سجلوا راسكم قبل 15 فبراير في اسرع ما يمكن، لان هذا راه باغيين 400,000 مهاجر. نعم بشروط ماشي منواله، ولكن ماشي شروط تعجيزيه كيعطيو واحد القيمه كبيره لكندا في غير محلها. راه بحال شي حاجه مستحيله. فو غلط كذوب. كاين بعض المهن وي، دوك المهن ما كيطرحوهمش في، كيبغيو شي نسبه قليله جدا بحال في لي لابوغاتوار ولا في شي حاجه ولا في، ما كيطرحوهاش في هاد الديستيناسيون كندا وداك الشيء. غادي نبغي يجيبوا عمال، لان المناطق، الناس اللي في المناطق في الارياف وفي الخارج في المقاطعات الاصليين، السكان الاصليين ما كيبغيوش يشتغلوا هاد المهن هاد. انا نقولها لكم مباشره، ما كيبغيوش يمشيو يخدموا في ماكدونالد، ما كيبغيوش تيمور، ما كيبغيوش يخدموا هاد بريبوزي، ما كيبغيوش يخدموا بزاف الامور في بزاف. اذا شنو خص الاجانب؟ توكور انا نقولها لكم باش مابقاش بنادم كيتكلموا خاصك بحال هو راه زعما كاين راه جا عنده الدكتوراه ودخل. كذوب. راه اغلبيتهم جابتهم النساء ديالهم جاو بضمانات كلاجئين. ما كنقللش، ولكن هذه هي الحقيقه. ولكن اللي جاب باغ ديفو، جا دخل باغ ديفو، غلط. ما كنعممش، كاينين شي نسبه عندهم كفاءات عليا متمكنين من اللغه وعندهم هاد الكفاءات، هذوك الناس ما كيتكلموش. اللي كيتكلم سأل راسك. الله يخليكم. غترجعوا دائما للموضوع، ندخلوا الموضوع باش تسجلوا قبل 15 فبراير. ضروري تسجلوا. وقبل ما نقول هادشي، الناس اللي زيتيدون اللي عايشين هنا في كندا ولا عندهم الله يخليكم، راه كاين واحد الميساج خرج اليوم، راه كيتعرضوا للنصب. اي ايتيديون هنا، شي واحد جاك بالتليفون ولا بالانترنت قال لك خلص، راه خصك تخلص، راه ايميغراسيون كندا، راه البيرمي ديالك داكشي ممنوع. راه خرجات هي كتشوفوا معايا انا في ايميغراسيون كندا. هذا الموضوع مهم. ارناك باغ انترنت باغ كورير وباغ تليفون. كومون سيني فرود. راه لي زيتيديون étrangers ها هم. étudiants étrangers au Canada, attention, pourrait être la cible d'une arnaque téléphonique très répandue. هذا مهم. لا شي واحد اتصل بك قال لك انا مصلحه الهجره ولا انا شي محامي ولا انا شي حاجه، راه خصك فو. وزاره الهجره، مينيستير ديميغراسيون ما كتعاملش بهذه الطريقه هذه.
ما كتعيطش لك في التليفون، كتصيفط لك اون لاتر اوفيسيال عندها المعلومات عليك على كلشي، ما تخلص والو. في اتونسيون الناس وصلوا هذا الميساج الله يخليكم بالنسبه لي زيتيدون ايترونجي. موضوع تكلمت فيه قبل 15 فبراير. الناس حاجه اخرى اللي غادي يتوصلوا، راه غادي يتوصلوا بلي زانفيتاسيون. ني تقبل لك البروفيل، ني ما تقبلش له البروفيل غادي يقدر يشوف داكشي اون لين، ولكن ما غاديش يشارك. هذه الناس ما كيتكلموش عليها. كيف كتشوفوا على الشاشه هذه المعلومه، ان اللي غادي يتوصل بلانفيتاسيون البروفيل ديالو سافا صراحه سي ان بون ديبي غادي يشارك. اللي ما غاديش يتوصل بهاد الانفيتاسيون يقدر يشوف فيرتويال داكشي اون مود فيرتويال، يشوف ديستيناسيون كندا. مهم جدا هاد ديستيناسيون كندا، ها هو دائما الرابط انا نخليه لكم. بارتيسيبي كوم فيزيتور، خاصكم تسجلوا في اسرع ما يمكن قبل 15 لو 15 فيفري. سي فيني امينوي غادي بالتوقيت ديال كندا غادي تحبس. لا بغيتو عندكم المشوار وباغيين تجيو، هذه هي فرصتكم، لانه باب مهم جدا قبل 15 فبراير 2021. كنتمنى لكم التوفيق، دعموا القناه، شكرا لكم والى اللقاء.